سلام خياتي، ما لقيتوش واش ديروا للعشاء ولا للغدا وراه عليكم الحال. جبت لكم واحد الوصفة هايلة سريعة وبنينه بزاف. هذه الوصفة نديروها خياتي بالبطاطا، وهذه البطاطا ما نقليوها ما نغليوها ما نفوروها، وتطيب في وقت قصير. تبعوا معايا الوصفة الاخير، واللي تحب الوصفة بتفصيل الممل تروح لقناتي تلقاها. جيبوا خياتي مقلة نحطوا فيها ملعقة تاع زيت، ملعقة تاع الزبدة، نذوبوا الزبدة هذيك نضيفوا لها حبه بصل مقطعه رقيق، نقليو البصله هذيك خياتي مليح، ومن بعد نجيبوا البطاطا هذيك اللي كنا قطعناها des rondelles رقاق، قليوها مليح مع البصل هذاك تاني، ونضيفوا لها الملح والتوابل اللي تحبوا، وزيدوا لها خياتي زوج سنينات تاع الثوم واحد الربع ساعة، ومن بعد نضيفوا لها كاس تاع الحليب خياتي. بعد ما نضيفوا لها كاس تاع الحليب واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، ونضيفوا لها زوج حبات بيض كنا ضفنا لهم شوية ملح شوية فلفل أسود وربع كاس تاع الحليب، ونزيدوا نرشوا عليها شوية fromage râpé، نغطيو عليها ونخليو الفروماج هذاك يذوب. وما تنساوناش بال j'aime و l'abonner.